بنسمع دايما عن سياسة الثواب والعقاب أو بالبلدي هات وخد. ده تحديدا اللي بنتكلم عليه في القيادة التبادلية أو الترانزاكشنال ليدرشيب. خلينا النهاردة نتكلم مع بعض أكتر على القيادة التبادلية أو الترانزاكشنال ليدرشيب، ونربط القيادة أو النظرية دي مع الأحداث اللي كانت بتحصل مع الصحابة رضي الله عنهم. القيادة التبادلية أو الترانزاكشنال ليدرشيب هي ببساطة علاقة ما بين المدير أو القائد وأتباعه، اتفاق ضمني ما بينهم هما الاتنين. لو عملت اللي عليك هتتكافئ، لو قصرت هتتعاقب. وكتب عنها برنارد باس عن 1981، بيقول فيها إن دايما القائد الناجح أو القيادة التبادلية بتتكلم عن ربط الأهداف المشتركة لتحقيقها عن طريق نظام مكافآت وعقوبات. الغريب بقى إن الصحابة الكرام كانوا بيطبقوا النظرية دي عشان خاطر يوصلوا للأهداف اللي كانوا عايزين يوصلوا لها. أمثال أبو بكر الصديق، عمر بن الخطاب، علي بن أبي طالب، عثمان بن عفان، كانوا بيعملوا ده لتحقيق العدل والنظام. خلينا النهاردة نشوف إزاي الصحابة كانوا بيستخدموا النظرية دي لتحقيق الأهداف المرجوة أثناء حياتهم. النهاردة هنتكلم عن القيادة التبادلية، وأول موقف معانا في القيادة التبادلية هي المواقف اللي تمت عن طريق أبو بكر الصديق. موقف أبو بكر الصديق بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم، بعض القبائل اختاروا ان هم لا يدفعوا الزكاة ولا يدوا اي فلوس للمسلمين. سيدنا ابو بكر الصديق ساعتها قال مقولته مشهورة برضو: والله لو منعوني عقالا كانوا يؤدونه الى رسول الله لقاتلتهم عليه. هنا ابو بكر الصديق بيحط قوانين ببساطة شديدة، اللي هيلتزم بيها هيبقى آمن، اللي مش هيلتزم هيعاقب. تاني موقف في القيادة التبادلية هو موقف عمر بن الخطاب. عمر بن الخطاب كان مشهور إن هو كان بيراقب ولاته في الأقاليم أو الإمارات اللي كانوا مسؤولين عنها، لدرجة إن أي حد بيشتكي أو أي حد بيثبت عليه إن هو فاسد أو ظالم كان بيتعزل فورا عن طريق عمر بن الخطاب. بل ولدرجة إن في ناس اشتكوا أحد ولاة عمر بن الخطاب إن هو بس بيتكبر عليهم في الكلام، مش بيظلمهم، لا ده بس بيتكبر عليهم. عمر بن الخطاب أمر برضو إن هو يتعزل، وده دليل إن طبقا للموقف عمر بن الخطاب كان بيحقق العدالة. ثالث موقف معانا هو موقف العبقري الاقتصادي عثمان بن عفان. بحكم إن هو كان عبقري اقتصادي فهو كان بيحافظ جدا على الموارد بتاعة المسلمين، زكاة المال أو بيت المال أو أيا كان الفلوس اللي موجودة في عهدة الدولة ساعتها. فكان أي حد بيثبت عليه إن هو بيستغل موارد الدولة أو بيختلس فلوس أو بيستغل نفوذه عشان يحقق مكاسب بطريقة أو بأخرى، كان عثمان بن عفان كان بيعاقبه بطريقة مباشرة. أو لو حد ثبت إن هو بيشتغل كويس، عثمان بن عفان كان بيكافئه، وده دليل على القيادة التبادلية لعثمان بن عفان. الموقف الرابع معانا في القيادة التبادلية هو موقف علي بن أبي طالب بعد معركة صفين. بعد المعركة علي بن أبي طالب فرض قوانين ونظام على كل اللي موجودين في الدولة الإسلامية، على أساس إن اللي هيتبع القوانين وهيلتزم بيها هيترك بأمان، أما من يخالف هذه القوانين فسوف يعاقب. ليه؟ علشان يضمن استقرار الأمة في الوقت ده. أما الموقف الخامس والأخير لمعاوية بن أبي سفيان رضي الله عنه. معاوية كان مشهور جدا بحتة الاحتكار في الأسواق، منع تماما موضوع الاحتكار في الأسواق عن طريق إنه هو فرض نظام وحط قوانين لأي تاجر هيحتكر السوق أو هيغش في الأسواق هيتم إبعاده من السوق مباشرة. ده خلى التجار تلتزم، وفي نفس الوقت اللي ملتزمين خلاهم يتشجعوا أكتر إن هم يظهروا في السوق ومبيعاتهم زادت. فبناء على قيادة معاوية بن أبي سفيان بقيادة موقفية حقق العدالة بين التجار ومنع الاحتكار. القيادة التبادلية زي ما شفنا هي إن القائد يكون حازم وفي نفس الوقت مرن في التعامل. أبو بكر الصديق كان حازم جدا في التعامل أيام حروب الردة. عمر بن الخطاب كان حازم وصريح جدا في التعامل مع المسؤولين الظالمين. عثمان بن عفان كان حازم وواضح جدا في توزيع الفلوس من بيت المال. لو انت كنت قائد في شركتك او في بيتك، تقدر تقول لي ازاي هتقدر تطبق نظام للمكافآت والعقوبات؟ شاركونا برأيكم في التعليقات.